في هذا الجزء على أكثر أنواع عناصر الأبعاد استخداما في ملفات الرسم، وهي الأبعاد الخطية Linear Dimensions، وهي عبارة عن خط مستقيم يستخدم لتحديد المسافة بين نقطتين لتمثل طول أو ارتفاع عنصر معين. ويوفر لنا البرنامج ثلاثة أدوات تستخدم لتكوين عناصر الأبعاد الخطية، وهي الأمر Dime Linear، والأمر Dime Continue، والأمر Dime Baseline. ويمكننا رسم عناصر الأبعاد الخطية سواء أفقية أو رأسية باستخدام هذه الأوامر. ولرسم الأبعاد الخطية نضغط على رمز الأمر Linear Dimension في شريط الأدوات Dimension، أو نقوم بإدخال الأمر Dime Linear عند خط الأوامر ونضغط المفتاح Enter، فتظهر الرسالة Specify First Extension Line Origin عند خط الأوامر لتحديد نقطة القياس الأولى، مع الوضع في الاعتبار أنه سيكون من الأفضل تشغيل خاصية جلب العناصر Endpoint Object Snap حتى نتمكن من اختيار نقاط البداية والنهاية للعناصر بدقة. فنضغط بمفتاح الماوس الأيسر لتحديد موضع النقطة الأولى من نقاط أخذ القياس، فتظهر الرسالة Specify Second Extension Line Origin عند خط الأوامر لاختيار موضع النقطة الثانية. فنضغط بمفتاح الماوس الأيسر على نقطة القياس الثانية، وبمجرد تحديد نقطتي القياس يظهر عنصر الأبعاد كما نرى، وتظهر الرسالة Specify Dimension Line Location لتحديد موضع خط الأبعاد. ونلاحظ تحرك عنصر الأبعاد مع حركة المؤشر، فنحرك المؤشر إلى المكان الذي نريد أن نضع به خط الأبعاد، ثم نضغط بمفتاح الماوس الأيسر عند الموضع الذي نريده، فيتم إدراج عنصر الأبعاد مع وضع قيمة البعد بين النقطتين بالوحدات المختارة في ملف الرسم. ونذكر هنا أن أمر رسم الأبعاد الخطية Dime Linear يتأثر بتوجيه محوري الإحداثيات الحالية X و Y، حيث يتم رسم القياسات الأفقية في اتجاه المحور X والقياسات الرأسية في اتجاه المحور Y. وسوف نتعرف الآن على كيفية إضافة الأبعاد على الخطوط المائلة، وسوف نستخدم الأمر Align Dimension لقياس أطوال الخطوط المستقيمة المائلة، حيث يقوم هذا الأمر بعمل عنصر أبعاد خطي بمحاذاة نقاط أخذ القياسات، فلا يظهر تأثير المستوى الحالي للإحداثيات XY عليه. ولاستخدام الأمر نقوم بكتابة Dime Aligned عند خط الأوامر، أو نضغط على الرمز الخاص بالأمر من شريط الأدوات Dimension، فتظهر الرسالة Specify First Extension Line Origin عند خط الأوامر لاختيار نقطة القياس الأولى، حيث يمكننا إضافة البعد على هذا الخط المائل باختيار نقطتي البداية والنهاية باستخدام المؤشر، أو بالضغط على المفتاح Enter لتشغيل الأمر Select Object، فتظهر الرسالة Select Object to Dimension لاختيار العنصر المراد قياسه بدلا من تحديد نقطتي البداية والنهاية. فنضغط على هذا الخط بالمؤشر لاختياره، وكما نرى يظهر خط الأبعاد وخطوط الامتداد للخط الذي تم اختياره، فنحرك المؤشر لوضعه في المكان الذي نريده. وفي كثير من الأحيان قد نحتاج إلى إضافة المزيد من عناصر الأبعاد الخطية أو من الأنواع الأخرى إلى لوحة الرسم، أو لاستكمال القياسات لعمل مجموعة من عناصر الأبعاد المتتالية، والتي يبدأ كل منها من نقطة نهاية عنصر الأبعاد الذي يسبقه. ويمكننا عمل ذلك باستخدام الأمر Continue، بحيث يتم قياس المسافات المختلفة في خطوة واحدة بدلا من الدخول إلى الأمر Linear في كل مرة لقياس مسافة جديدة. ويقوم الأمر Dime Continue بقياس المسافة بين النقطة الأخيرة من عنصر الأبعاد الذي نختاره كبداية لعنصر الأبعاد المستمر، وبين النقطة الجديدة التي سيتم اختيارها. ولعمل ذلك نضغط على الرمز Continue Dimension من شريط الأدوات Dimension، أو نكتب الأمر Dime Continue عند خط الأوامر، ونضغط Enter، فتظهر الرسالة Select Continued Dimension لاختيار عنصر الأبعاد الذي سنقوم باستكمال عملية القياسات بعده، وليكن هذا العنصر. فتظهر الرسالة Specify a Second Extension Line Origin عند خط الأوامر، فنضغط لتوقيع نقطة القياس التالية، ونستمر في توقيع النقاط التي نريدها.
كان يمكننا الدخول إلى الأمر select الخاص بهذا الأمر إذا أردنا استكمال الأبعاد بداية من عنصر أبعاد آخر بخلاف الذي نعمل به حاليا. وبعد الانتهاء نضغط Enter مرتين أو نضغط المفتاح Escape مرة واحدة للخروج من الأمر. وسوف نتعرف الآن على الأمر Baseline، ونستخدم هذا الأمر لتكوين سلسلة من عناصر الأبعاد الخطية المتتالية بدءا من نقطة بداية أو نهاية عنصر أبعاد موجود بالفعل في ملف الرسم. وتعتمد هذه الأداة في عملها على وجود عنصر أبعاد سابق في ملف الرسم كما ذكرنا. ويستخدم هذا الأمر بالضغط على الرمز الخاص به من شريط الأدوات Dimension، أو بفتح القائمة المنسدلة Dimension واختيار الأمر Baseline، فتظهر الرسالة Select Base Dimension عند خط الأوامر لاختيار عنصر الأبعاد الذي نريده. فنضغط بالمؤشر على عنصر الأبعاد لاختياره، مع الوضع في الاعتبار أن البرنامج سوف يأخذ أقرب نقطة لنهاية عنصر الأبعاد المختار من موضع الضغط بالمؤشر، وسيعتبر هذه النقطة هي نقطة البداية لعنصر الأبعاد الجديد. فإذا ضغطنا على هذا العنصر لاختياره مع مراعاة أن يتم الضغط بالمؤشر عند نقطة بدايته، سيقوم البرنامج بعمل القياس بدءا من هذه النقطة. وتظهر رسالة أخرى عند خط الأوامر لتحديد النقطة الثانية، فنضغط بالمؤشر عند النقطة التي نريد قياس بعدها عن نقطة بداية عنصر الأبعاد الأول، ونستمر في أخذ القياسات المختلفة، ثم نضغط على المفتاح Enter مرتين أو المفتاح Escape للخروج من الأمر. والنوع التالي من عناصر الأبعاد الخطية هو عنصر الأبعاد Ordinate، ويقوم هذا العنصر بعرض الإحداثيات X أو Y لأي نقطة في ملف الرسم بناء على نقطة الأصل لنظام الإحداثيات الحالي UCS، والتي يطلق عليها في عنصر الأبعاد Ordinate الاسم Datum. ولاستخدام هذا الأمر نقوم بكتابة Dime Ordinate عند خط الأوامر ونضغط Enter، أو نضغط على الرمز الخاص بالأمر من شريط الأدوات Dimension، فتظهر الرسالة Specify Feature Location عند خط الأوامر لتحديد النقطة التي نريد قياس الإحداثيات الخاصة بها، فنضغط بالمؤشر عند النقطة التي نريدها. وتظهر الرسالة Specify Leader Endpoint لتحديد نوع الإحداثيات سواء في اتجاه المحور X أو المحور Y، وكذلك في تحديد موضع كتابات عنصر الأبعاد، مع ملاحظة أن عنصر الأبعاد Ordinate سيتغير من X Datum إلى Y Datum وبالعكس مع تغيير موضع المؤشر. ولاستخدام Y أو X Datum بصرف النظر عن موضع المؤشر التوضيحي Leader، نقوم بكتابة X في خط الأوامر لعمل X Datum، أو نكتب Y لعمل Y Datum. ويتميز عنصر الأبعاد Ordinate باحتوائه على خط امتداد واحد وعدم وجود رؤوس أسهم في خط الأبعاد.